النهارده جاي اتكلم عن افضل 8 مباريات في تاريخ النادي الاهلي كله، بس من وجهة نظري انا الماتشات دي انا عصرتها وشفتها ومعايا ذكريات حلوه قوي ليها. على فكره ممكن يبقى في ماتشات احسن من اللي انا هقولها النهارده دي بكتير، بس انا ما شفتهاش ولا عصرتها، ما ينفعش اقولها. والماتشات بتاعت النهارده عشان نبقوا ايه على نور كده، ماتشات اكترها قاريه وكاس عالم للانديه. ما ينفعش اجيب لك ماتش في الدوري المحلي واقول لك ده الاهلي عمل اداء عظيم قدام حرس الحدود، الاهلي عمل اداء عظيم قدام غزل البنات. لا ما فيش الكلام ده. فبس ما تنساش بقى تعمل لايك واشتراك في القناه قبل ما نخش في الفيديو، عشان انا اللي بحضر وانا اللي بمنتج وانا اللي بسجل. لا بيطلع عيد في الفيديو. تنساش تصلي على النبي، ده اهم حاجه في يومك، وتوحد الله. ويلا بينا نخش في الفيديو. المركز الثامن الاهلي والزمالك بتاع القاضيه. ممكن رغم ان الاهلي في الماتش ده ما كانش قد كده نهائي، وطول الماتش تقريبا بيلعب على الكونتر اتاك، لكن الماتش ده معايا ليه ذكريات مش طبيعيه وفرحه مش طبيعيه. انا فاكر ان بعد ما الحكم صفر انا اخدت شارع طوله 300 الف متر جري لغايه لما انا خلصت ووقفت، كنت بموت، روحي بتطلع من كتر الجري. انا ما كنتش حاسس بنفسي وانا بجري اصلا من الفرحه. بالنسبه لي ده كان اسعد يوم في حياتي تقريبا، وصعب يتكرر. تنساش تقول لنا في الكومنتات ذكرياتك مع اليوم ده ايه، لو انت اهلاوي طبعا اكيد بعد ما الجون جه او الحكم صفر ليك ذكريات ملهاش حل مع الماتش ده. ويلا بينا على اللي بعد. المركز السابع الاهلي والنجم الساحلي نهائي بطوله افريقيا 2005، ماتش العوده اللي خلص 3-0، وده كان اول نهائي اشوفه في حياتي. عمري ما انسى اداء الاهلي في الماتش ده. الاهلي عمل ماتش كبير جدا جدا، وده كان بدايه الجيل الذهبي بتاع النادي الاهلي اللي كسر الدنيا لمده 15 سنه، ده اللي عمرنا ما هننساه كاهلاويه. الاهلي كسب وقتها 3-0، وكان ممكن يكسب في الماتش ده 5 و6 عادي جدا مستريح، مع ان ده ماتش نهائي المفروض يبقى فيه نديه وماتش قوي، والمفروض النجم الساحلي اساسا كانت فرقه جامده قوي وقتها، لكن الاهلي خلينا كده بنتفرج على ماتش عادي بيلعب فرقه من الدرجه الرابعه عادي جدا. غير الماتش ذات نفسه، اهداف الاهلي في الماتش ده كانت عالميه. شوف كده جون بركات ده يتحط في جايزه بوشكاش، ولا جون ابو تريكه نفس ارتوهات يا جدعان، دي اللي هي بتاعت 90 درجه، دي صعبه قوي تتجاب اساسا دلوقتي من لعيبه عالميه. ماتش زي ده بالجمال ده كان لازم يتحط في القائمه بتاعتنا. ويلا بينا على اللي بعده. في المركز السادس ماتش الاهلي والاتحاد الليبي تبع الجون شاب الدين احمد في اخر دقيقه اللي جابه واعتزل تهديبا. كان ماتش في دور ال 16 ببطوله افريقيا 2010. فاكر كويس جدا ان ماتش الذهاب كان خسران 2-0، والاداء الاهلي كان سيء جدا. جينا في مصر هنا الشوط الاول بس يخلص 15-0 مستريح. انا مش ببالغ يا جماعه، مش ببالغ. خش اتفرج على الهايلايتس بتاعت الماتش ده وتشوف كميه الهجمات اللي ضاعت للنادي الاهلي، حاجه مش طبيعيه. الكوره بتطلع من على خط الجون، عرضات، انفرادات، جون فاضي عادي. كان ماتش مضحك لغايه لما عماد متعب في الدقيقه 70 جاب جون الصراحه عالمي. لا عالمي الاستلامه باللفه دي جوان ما يحطهاش الا مهاجم عالمي. 10 دقايق تقريبا محمد فضل يجيب الثاني، خلاص ركبنا الماتش تعادلنا. هوبا شهاب الدين احمد في اخر ثانيه وذبحهم شهاب الدين، واعتزل كره القدم واختفى من الكوكب ومن العالم ومن كل حته في الدنيا. اللي بعد كده يتأهل لدور المجموعات في واحده من اقوى اداءات الاهلي في تاريخه كله. يلا بينا على اللي بعد. المركز الخامس ماتش الاهلي وريال مدريد الودي اللي هو 2001، ده بقى الماتش الوحيد اللي في القائمه بتاعتنا اللي ما شفتوش، كان عندي سنتين بس والله. ريال مدريد وقتها كان بيلعبنا بسكواد ممكن يروح يحارب المريخ وبعد كده يطلع على كوكب الزهره يفنجره. لا سكواد ما كانش طبيعي. انا شفت الملخص اكتر من 10 مرات بسبب اللعيبه اللي كانت بتلعب في الملعب، وكمان الاهلي يكسب 1-0. ده كان الملخص بيخلص بقوم بتفرج عليه تاني بالجمال اللي انا شايفه. انت فاكرني ببالغ؟ طب بص ركز معايا. رقم 1 فرناندو هيرو، واحد من اساطير الكره الاسبانيه، تمام. رقم 2 روبرتو كارلوس، احسن باك شمال في التاريخ، مش هقول لك بقى في العالم. رقم 3 ميكاليلي، واحد من احسن، اقول لك ايه، رقم 6 في التاريخ برضو، كان جزار. لويس فيجو، اسطوره من اساطير الكره البرتغاليه تقريبا بعد كريستيانو رونالدو على طول، هو هناك الباب. هوبا ننزل على مين؟ رونالدو الظاهره، طبعا واحد من احسن اللعيبه اللي لمست الكوره في تاريخ كره القدم. زين الدين زيدان، واحد من احسن اللعيبه اللي لمست الكوره في تاريخ كره القدم. راؤول، واحد من احسن المهاجمين اللي جم في تاريخ كره القدم. بيلعبوا تاريخ كره القدم يا جماعه في الملعب، غير اللي انا ناسي كتير. اقعدوا خليني ساكت. فيقعد يقول لك بقى ايه، شمس ضربتهم ورحنا وديناهم الاهرامات، واللي يقول لك مش عارف مش عارف لا مؤاخذه يعني شخ وشخه. مش عارف يا جدعان في ايه يا جماعه؟ ده لو لعبوا برجل واحده هيدونا 15. كمل وقول بقى اللي احنا ما كسبناش، بس والله ما كسبنا. احنا مضيعين مثلا 6 جوان، منهم 2 في العارضه و3 انفرادات تقريبا. اللي هو انا مش مصدق. ما انا بقول لك كل شويه اتفرج على، مش مصدق الاهلي بيعمل ايه اللي هو بيعمله ده، مش فاهم في الملعب. جبتها شمال يمين ودي ما شفتوش، ما كانش ينفع ما احطش الماتش ده في القائمه بتاعتي الصراحه. ويلا بينا على اللي بعد. المركز الرابع الاهلي والهلال السعودي، طبعا كاس العالم للانديه 2021 اللي هي مباراه تحديد المركز الثالث والرابع. الاهلي كان داخل الماتش ده حرفيا والدول العربيه كلها عارفه انه هيتهان. اصل معلش الهلال السعودي كان قبلها عامل ماتش مع تشيلسي عالمي وخسر بالصدفه اساسا، والسكواد بتاعه مش طبيعي. عايز اقول لك ان السكواد بتاعه كان ب 60 مليون يورو، تمام. الاهلي كان ب 30 بس، يعني ده ضعف السكواد بتاعنا وضعف الراتب ضعف الامكانيات. كان بص احنا كنا داخلين عارفين ان احنا هنشيله 3 4 مثلا، لكن اول ما الماتش بدا الاهلي من اول ثانيه
اقول لك انت لو اتفرجت مثلا على اول 7 دقايق قبل ما الجون الاول يخش، الاهلي مضيع 3 اجوان، 3 اجوان محققين. فمش الطردين ابدا اللي خلوا النتيجه كده، الاهلي من غير طردين او طردين النتيجه كانت تبقى كده. الاهلي السنه اللي ما رضاش يدوس عليهم اكتر من 4-0. الاهلي لو كان عايز يدوس كان خلص الماتش ده 8-9 مستريح. طردين والاهلي تقريبا ماسك الكوره في نص الملعب عمال ينقل الكوره، عمال يقول غلابه كفايه عليهم. الماتش ده اللي كان مسيطر هي شخصيه الاهلي، مش واداء الاهلي الكبير طبعا في البطولات الكبيره القاريه، لكن مش الامكانيات. لو الامكانيات فكان الهلال يدينا عادي 3 وما كانش كل ده حصل. لكن شخصيه الاهلي كبير وجمهوره كبير. سيش تعمل لايك يا عم واشتراك في القناه يا عم، انت يا عم قدر تعبي بقى يا عم. يلا بينا نخش على اللي بعد. في المركز الثالث ماتش الاهلي ضد انترناسيونالي في كاس العالم للانديه 2006. عايز تعرف ليه جمهور الاهلي بيحب الميداليه دي قوي؟ اتفرج على اللي هو اتفرج على الهايلايتس بتاع ماتش الاهلي وانترناسيونالي في كاس العالم 2006. الاهلي عمل ماتش تاريخي قدام انترناسيونالي كان فريق جامد جدا جدا. هو لعب نهائي وكسب برشلونه في النهائي ايام جيل برشلونه اللي هو رونالدينو وميسي مش عارف، وكسب 1-0. الاهلي بقى قطع انترناسيونالي ده حرفيا الشوط الثاني بالذات. جبنا التعادل وكنا ممكن نجيبوا الثاني والثالث وجبنا كره في العارضه. الاهلي كان عامل ماتش اسطوري، وعمري ما انسى ذكريات طبعا كاس العالم اليابان ده. صحيان 6 الصبح والنبي يظبط لي المنبه واصحى اصلي الفجر ومش عارف ايه واصلي، تيجي من المدرسه ما اسالش على حاجه، اقوم نادي مثلا يا ماما الاهلي عمل ايه في نص الشارع، تقول لي كسب. كنا نبذه بسيطه بس لحد الجون الاول. كان واحد اسمه الكسندر باتو كده، لو حد يعرف، ما بيعرفش يلعب طبعا، كلكم عارفينه طبعا يعني، نجم الميلان المفروض. الماتش ده كان لازم يتحط في قائمتنا. الاهلي اساسا الجيل ده مش هيتعوض. يلا الحمد لله، يلا بينا على اللي بعد. المركز الثاني طبعا بيبو بشير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والهدف الاول رضا شحات. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والهدف الاول للنادي الاهلي. ماتش الاهلي والزمالك 6-1 اللي انا برضو كان عندي ايامه سنتين وما اتفرجتش عليه، بس الماتش كان لازم يتحط في القائمه بتاعتنا. لو شفت الملخص بتاعه يجي 15 مره، بس ماتش عظمه. الماتش خلص 6-1 وكان ممكن يخلص 19 مثلا. بيقول لك لعيبه الاهلي فيه لعيبه من الزمالك جم قالوا لهم كفايه جوان، احنا تعبنا. اكسب الزمالك اللي هو الغريم التقليدي بتاعك، لا وكمان 6. لا وكمان ايه ده؟ الجيل الذهبي بتاع الزمالك اصلا، ده جيل الذهبي حرفيا بتاع الزمالك. حسام حسن وحازم امام لا الجيل ده كله، خالد الغندور وكل الكلام الحلو ده اللي هم اخدوا مش عارف بطوله افريقيا و3 دوري ورا بعض. الجيل ده كان ملوش حل اصلا. غير كده الماتش ده جمهور الاهلي عمره ما ينساه يعني، ده بالذات ده تكلمه تقول له اهلي وزمالك يقول لك 6-1، تقول له 6-1 يقول لك بيبو بشير. لا حاجه كده ايقونيه وحاجه بحبها جدا يعني. يلا بينا ايه انت، يلا قول انت ورايا. لا انا هقول يلا اللي بعد. المركز الاول واقوى اداء للاهلي في التاريخ من وجهة نظري، والماتش ده انا شفته، والاهلي حرفيا عمل في الماتش ده مزيكا. فكك بقى من النتيجه و6 و7. الماتش ده الاهلي عمل فيه مزيكا. ماتش الاهلي والترجي نهائي افريقيا 2012. الاهلي في مصر هنا كان عامل اداء سيء جدا تقريبا، وتعادل بالضالين كده بكره احمد فتحي حسن قلاشها وصلت للسيد حمدي، حطها ببركه دعاء الوالدين كده وماشي تقولنا 1-1 وربنا يستر ونروحش هناك نشيل كتير وعلى الله. الاهلي راح هناك ما كسبش الماتش، هو ركب الماتش. لا حرفيا من الدقيقه الاولى لغايه الدقيقه 90 الاهلي ماسك كوره، ومش ماسك كوره بس، ده بيلعب مزيكا ازاي بقى؟ 1 2 3 4. عمرنا طبعا ما ننسى جون وليد سليمان في الماتش ده. الاهلي من اوله اساسا لاخره يعني، ده غير اللي ضيعه طبعا يعني. الاهلي كان عامل اداء عظمه، وعمري ما انسى اداء حسام غالي، ده احسن اداء ليه في تاريخه طبعا مع النادي الاهلي كله ده حرفيا. وعمري ما انسى ذكريات الماتش ده عموما. اقول لك بس ان جيل الترجي ده كان جامد جدا بقياده يوسف المساكني ويوسف البلايلي، لعيبه كبيره كتير حاجه يعني. هو ماتش كان جميل قوي يعني. والله كان جميل يا جماعه، والله كان جميل والله. اكيد كل ماتش من اللي انا قلتهم في القائمه بتاعتنا النهارده هتفضل في ذاكره كل اهلاوي، وهي في ذاكره كل اهلاوي. فانت اكيد اهلاوي او مش اهلاوي، تعمل لايك واشترك في القناه عشان تشوف كل جديد وتقدر تعب يا عم. تصلي على النبي وتوحد الله وتعمل لايك تاني واشتراك في القناه